يا صباح الخير، يا رب تكونوا بخير وانتوا تتفرجوا عليا. النهارده هنعمل مع بعض عيش بالعدس بمكون واحد بس، وهو العدس الاصفر. مشبع وغني جدا بالبروتين، ان شاء الله يعجبكم. ولو اول مره تشوفوني، انا زينب ودي قناتي. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه، ويلا بينا مع بعض نشوف المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا في الاول 150 جرام من العدس الاصفر، هنقعه لمده 12 ساعه. طبعا خطوه نقع العدس مهمه جدا، ده ممكن ننقعه لغايه 24 ساعه ليله كامله، بس 12 ساعه كافيه جدا ان احنا ننقع العدس. وبعد بقى ما نقعنا العدس هناخده نشطفه كويس جدا من الميه اللي فيه ونصفيه، ونبدا بقى نجهز الوصفه بتاعتنا. هحط على 150 جرام عدس اللي احنا نقعناه، هحط عليهم 350 مللي من الميه ونص معلقه صغيره من الملح. ممكن نضيف اي بهارات تانية احنا حابينها، لو حابين كمان ممكن تضيفوا كمون او زعتر، هيبقى برضو طعمه حلو جدا. واخلط بقى المكونات دي مع بعض كويس لغايه ما العدس يختفي تماما، ويبقى عندي قوام سائل جدا زي ما هتشوفوا معايا في الفيديو. هجيب بقى طاسه واحط عليها رشه من زيت الزيتون، وهاخد بقى من الخليط اللي احنا عملناه وهحط في الطاسه بمقدار كده مغرفه واحده. اهم حاجه الطبقه اللي هحطها ما تبقاش رفيعه قوي ولا سميكه قوي، عشان العيش ما يتقطعش مني وانا بشيله. وطبعا على حسب حجم الطاسه اللي عندي. ما جيش جنبه خالص لغايه لما اتاكد اللي هو استوى كويس جدا من تحت. هلاقي الوش كمان ما فيهوش اي سوائل، وهقدر بقى اقلبه الناحيه التانية. اهم حاجه ما نستعجلش واحنا بنسويه، ولا نقلبه بسرعه لغايه لما نتاكد اللي هو ما بقاش لازق في الطاسه واستوى تماما من تحت. وهنا عملت معاكم واحد كمان عشان تشوفوا قد ايه هو سهل ومش بيلزق. بس اهم حاجه رشه زيت الزيتون في الطاسه، او مهم كمان نسيب الخليط كده يرتاح من 5 ل10 دقايق قبل السوا، هيدينا نتيجه احسن. والكميه دي عملت معايا 6 رغيفه. قد ايه العيش طري جدا وطعمه حلو، بصوا مش بيتقطع وسهل جدا ان انا اعمله اي ساندوتش احنا حابينه. انا هنا كمان عملت ساندوتش بيض وعليه لبنه، وحطيت كمان عليه افوكاتو وطماطم وشرايح زيتون. ممكن جبنه شيدر لايت، ممكن كمان تحطوا عليه لبنه بس مع زعتر، هيبقى طعمه حلو جدا. ممكن كمان نحط عليه جرجير وفلافل، هيبقى طعمه خطير. ان شاء الله لو جربتوه هيعجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل الفيديوهات الجديده اللي بنزلها اول باول. باي باي.